السلام عليكم يا شبابنا، شلونكم؟ شكو ماكو؟ ان شاء الله بخير. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا رجعت لكم حلقة جديدة، الحلقة السادسة. طبعا مثل ما تشوفون، بذيك الحلقة البيت ما كمل، وهذا البيت، شوفوا هذا البيت كمل. طبعا غيرت ال skin مالي، شوفوا مثل ما تشوفونه سويته اسود، حلو وحلو، ان شاء الله يعجبكم. طبعا عندي برنامج ينزل سكنات. ويا شباب، مثل ما تشوفون يعني هسه البيت كمل، يعني اثثت، حطيت بي چرباية وهاي، بقيت شغلات بسيطة. القاط الثاني بقى ما مسوي انا، ان شاء الله راح اسوي هسه، لا، ان شاء الله بالحلقة الجاية اسوي للقاط الثاني، القاط الثاني. هسه يا شباب شوف الچرباية مالتي، حطيت هنا، وهذا الصندوق، وهاي اللي تصنع، وهذا الطبابيخ، وهذا الدرج اللي يوديك القاط الثاني. بس القاط الثاني يا شباب ما حبيت اسويه بوحدي، يعني اسوي انا وياكم، يعني اسوي وهاي، بس ان شاء الله بغير حلقة. شوفوا شباب، طبعا سويت جام منه، شوفوا هذا جام، رحت للرمل وجمعت هذا جدا، تشوفونه قدامكم. هسه لا، طبعا لا، لازم لنا موارد، نروح للكهف، بس مو هسه. شنو هذا؟ جلد جلد، والله بعد شي عندي. طبعا مثل ما تشوفون عندي جمعت موارد بسيطة، خشب وما ادري شنو، هسه اصنع خشب. خشب هواي. يا شباب، احد الاخوان قال لي اكو قرية، يعني بالفيسبوك راسلاني، يعني هم متابعيني، قال اكو قرية موجودة هنا. فصحيح كلامه، ولقيت القرية وراح نروح نشوفها. لقيت القرية، بس هسه ما اريد، ما رحت، لان ما يصير نروح يعني بواحد، لازم انزل مقطع على مود يشوفون القرية، خاف يعني هيجي. شوف شباب، هسه نروح للقرية. القرية اعتقد هنا. شوف شباب، هذا كنا مسبح، والله العظيم. لا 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 لا، هربني، ترى صرت مسبح. المهم هسه ان شاء الله هسه شي طلعني بالله. لا لا، خلينا نحفر هاي، يلا حفر حفري، يا الله. لا، شنو هالحظ يا الله؟ شنو السالفة يا الله؟ يعني متت لشوي باللحظات الأخيرة. وين القرية؟ والله شكلها مو هنا، يمكن بغير جهة، يمكن تيهت. هذيك، لا ما تيه، كان اخوك بكرار، انا شلون تيه؟ السراوي ناقص، يبدو خاف يطلع لنا زومبي هنا. طبعا كان عندي حاسبة، كان يعني اتبادل ويا القرويين، اعطيهم الغلط واعطيهم diamond، مو diamond ولا شيء. وشباب راح انزل لكم حلقة، هم تعديلات على المنزل، يعني اسوي القاط الثاني للمنزل، وهم يعني اسوي مخزن للمنزل، وهم كهف، يعني حلقة عجيبة، تغييرات قوية راح تصير. مثل ما تشوفوا شباب، هاي هي القرية، شوفوا هاي أول مزرعة، يعني المزرعة راح تفيدني كثير، تأخذ من عندها وأزرع أنا، وراح أنزلكم يا شباب هم حلقة على المزرعة، يعني أنزل لكم كثير من الحلقات، بس يعني بعدنا مبتدئين مو كلش. هذا أول بيت، بس ما راح أعيش فيه طبعا، البيت شلون أعيش فيه؟ منيتي أرقى بيت. هسه نفتح الباب. طبعا هذا القرويين هم سووا، والله شنو هذا؟ يدخل ما يدخل يا شباب، ما يدخل، يراد له كسر مال الباب. هسه ادخل، دخلنا. والله شنو هذا؟ والله بيت راقي. مسوي السرعة السريعة مال الدوران. اني الخطأ مني مو باللي هاي. هذا اول بيت، طبعا بيت حلو كلش. نشد الباب، لا خليه مفتوح. هاي طبعا يوم زومبي ويقتلهم. افتح هذا الباب، والله ايش تلقى فيه؟ طابلة مع سوالف تعبانة، ما عندهم شي بالخير. طبعا ماكو هذا الصندوق، اكو يعني ماكو صندوق بيه غراض وهاي، بس اكو يعني كتب، فالكتب هاي تفيدني بعدين اخذهم، يعني تفيدني بالتطويرات في المستقبل. وهسه يا شباب نرجع المنزل. وان شاء الله راح نزل، يعني راح نوصل نهاية المقطع. وصلنا نهاية المقطع، من الاشتراك وال like في القناة، لا تنسى الاشتراك وال like في القناة يا بطل. معكم اخوكم كرار جيمر. ملاحظة تم تغيير القناة، كان كرار العراقي جيمر، بس هسه صارت كرار جيمر. احسن، احلى، احلى. شنو وين رحت؟ كرار جيمر. يا شباب هسه وصلنا نهاية المقطع، من الاشتراك وال like في القناة تقدم لك المزيد. وان شاء الله باكر او عقب باكر او بعد شوية انزل لكم حلقة اسوي مزرعة، او حلقة على التعديل المسجد، او اروح الكهف. يا شباب لا تبخل علينا بال like، وطقنا ب like واشتراك بطريقة ما راح تخسر اي شيء. كان معكم اخوكم كرار من قناة كرار جيمر، مع السلامة. شوفوني، هلا، bye bye.